Puisque maintenant تصب النو قوية يهبط الماء. هذا اللي كان باهي، وهذايا comme les rails pour باش تعدي ال chariot تاع الماء. C'est les garnisons des soldats. هذا المبيت العسكري تاع الجنود الكل اللي بيوت تشوفوا فيها. فما بيوت وراء الخيمة، هي stockage تاع les poudrières تاع les poudres و les canons والسلاح، وفيهم même temps فيه souterrain تحت الارض، تدخل من هنا تهبط وين les thermes romains، وين البلاد تحت القاع كي عندنا في القروين هكاك. هذه السرايا تاع الاغا تاع حسين بن علي يسكن هنا. بعد كي جت فرنسا عملوها الناس des officiers، les des ضباط.